شوفوا هاي بهامبورغ، هاي هنا الإشارة الحمراء. طبعا هنا مكتوب عندك 16 15، هاي ثواني عدها لما يصير الصفر، بمعنى انه لازم تعبر الشارع. هاي المنطقة كلش حلوة، هنا نتجه هواي ناس اتصور بيها، اللي هي يعني هنا البحر، هناك اكو نافورة بنص البحر كلش مشهورة وحلوة. شوف صار اخضر، هاي بمعنى انه نعبر نقدر. وبيها يعني نافورة، بيها شغلات كلش حلوة يقدر واحد يشوفها ويتصورها. هناك سفن كلش حلوة عندك، يعني كلش كلش حلو هالمنظر هذا. Wow، interessant، كلش حلو. هاي هنا واحد يقدر يشوف كل شيء. شوف السفن الحلوة. هاي هنا السفن، هذاك البرج مال هامبورغ، هناك عندك النافورة بنص البحر، شغلات كلش حلوة. كمان هاي الزبالة عندك هنا مال هامبورغ، هي عبارة عن مالت هذه، هنا هي على الطاقة الكهربائية. شوفوها تشتغل على الكهرباء، شي كلش حلو. واحنا هسه على البحر جوا. شوفوا هاي البطة الحلوة. يا بطة حلوة. هاي الطيور مال هامبورغ تختلف، تتحرك. شوف شو تسوي لهم يرجعون. شوف هاي شلون نايمة، وهاي قاعدة تباوع لي. وي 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 وي، خايف خطية، خايف. شوف السفن الحلوة، هذا يختلف عن مال برلين، لأن احنا هامبورغ أحلى بهواي، تختلف عن برلين. وحتى شوف أقدر أمشي السنة هنا قريب على البحر، يعني مو بعيد جدا، غريب قريب. يا عاشق ويا معشوق. هاي الزبالة مالتهم هنا، مال الجزائر تطفيها، هاي هنا تفتحها، هاي على الطاقة الشمسية، هاي الضوء فد شي. هاي حتى شنو، حتى الناس اهل اكو ناس هنا يجون يلملمون زبايل وكذا من الزبالة، فحاطين ذني حتى ما تقدر بعد اهل الفقراء او شو اسمه يفتحون ويطلعون من عندنا زبالة. شوف الكاميرات اللي حاطينها هنا، ايش تريد اكو هنا؟ كل شيء فد شي. هامبورغ حلوة والله، احسن من برلين شوية، شوية احلى من برلين، مو كلش هواي بس حلوة، ما بيها شي. بال U-Bahn بالقطار مال هامبورغ اللي هو تحت الارض. اخليكم ويانا ان شاء الله يعجبكم. نطلع بالقطار حاليا، خليكم ويانا. طبعا هذا القطار مال هامبورغ، قطار جديد اسمه هوخبان، نطلع بيه ونشوف شنو المواصفات مالته. Ich gehe gerade, wie du willst. Wie du kommen möchtest. You.